السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. غادي نديرو واحد الحليوه دوازاتاي مكونات اقتصادية. عندنا كاس ديال الزيت، كاس لاروب ديال السنيده، نص كاس ديال النشا، نص كاس ديال الكوك، جوج خمارات، جوج بيضات، واحد القشرة ديال الحامضه محكوكه والعصير ديالها، وواحد القبيصه الملح. بسم الله على بركة الله. غادي نبداو دابا نديرو ديك القبيصه ديال الملحة هي الاولى. غادي نديرو جوج بيضات يكونوا بحرارة المطبخ. غادي نهرسو هاد جوج بيضات نديروهم هما الاولين، وغنديرو داك كاس لاروب ديال السنيده، وغادي نديرو ديك القشرة ديال الحامضه محكوكه، وغنديرو العصير ديالها من بعد. غادي نخلطوه بالخلاط اليدوي، نخلطوه مزيان تذوب لينا داك السكر. غادي نخلطوه مزيان حتى تذوب لينا السنيده. اللي بغى يطرب بالخلاط الكهربائي ماشي مشكل. غادي نديرو دابا داك الكاس ديال الزيت، كاس عامر ديال الزيت، غادي نخلطوه حتى هو مزيان. ونبقاو نخلطو حتى يتخلط لينا الزيت مع البيض. وغنديرو داك نص كاس ديال الكوك، وغنديرو نص كاس ديال النشا. غادي نخلطو العناصر كاملة. والطحين غادي نديرو على حسب الخليط اللي كتجمع لينا العجينة. صافي ما نقصحوهاش وما نخليوهاش مطلوقه بزاف، غنخليوها شوية رخوه بين وبين. غنديرو ديك حامضه معصره اللي درنا القشرة ديالها، غنديرو العصير ديالها. غادي نخلطوها مزيان تتنسجم لينا مع العناصر الاخرى. دابا غنديرو الدقيق من النوع الممتاز. نديرو واحد 3 المعالق حتى نديرو فوق منهم بعد الخميره. عندنا جوج خمارات حمرين غادي نغربلوهم. بحال هكايا نسوسوهم ونغربلوهم باش ما يبقاوش لينا دوك محبين، بقى لينا فيها لا تكتولات لا والو. وغادي نخلطوهم بحال هكايا. عاد غنبداو نستمروا في الطحين بشوية بشوية. ملي غادي تجمع لينا العجينة ما تبقاش تلصق لينا في يدينا، صافي غنحبسو من الطحين. يعني 3 الكيسان ونص اللي هزات ليا. دابا هي لينه، ما قاصحاش وما مطلوقاش. كنبداو نشكلو فيها، ندهنو الطاوه ديالنا بالزيت ونحطو، واللي بغى يفرش الورقة المطبخ يفرشو. دابا ملي نسخنا الفران مزيان حتى سخن، ملي طرحناها في الفران نقصنا عليه، خليناه على عافية مهيله، ودرناها لتحت حتى تشقات لينا من الفوق، وعاود هزيناها الفوق باش تكمل.